السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين يا جماعة. العربية الهونداي دي الام دي العربية دي تيجي الدور الصبحية بيسمع خرفشة في الفتيس، صوت خشانة. عشان العربية دي المفروض يغير زيت فتيس، هو غير كذا مرة زيت فتيس، ما غيرش فلتر داخلي. فاحنا طبعا حلينا الفتيس اهوت. بعد اذن المتابعين عايزين الاشتراكات والاعجابات، وكل سنة وانتم طيبين. مش تنسوا يا جماعة الاشتراكات. احنا نزلنا الفتيس بتاع العربية اهوت، حطيناه على التسجة. العربية الهونداي دي اهي. طبعا الفتيس اتحل اهوت. العربية طبعا ايه، بيقول لك اول ما بتدور بتصن في الغيار. الفتيس اهو بتصن في الغيار وبتعمل بيسمع صوت خشانه. طبعا الفلتر دوت المفروض ان هو بيتغير. لا هو غير، بيقول لك غيرت الزيت مرتين ثلاثه. والزيت العربيه طبعا لو عدت ال 80 المفروض تحل الفتيس وتغير الفلتر الداخلي. طبعا هنغسل الفتيس من بره كده وهنفور الفلتر ونوريك كل حاجه على الطبيعه. بعد اذن المتابعين اللي مش كل سنه وانتم طيبين، ومش تنسوا الاشتراكات والاعجابات بعد اذن المتابعين. نخلي الداير اهوت، نخلي داير الفتيس عشان نطلع كده النص الفوائد اهوت الفلتر. كده هخليه حلينا كده الداير كله اهو. هنبدا بقى نطلع الحله ونوريكم الفلتر ورا الحله كده، فلتر داخلي بتاع الهونداي السوك. كده هنبدا نطلع. طلعت الزيت، فضيت الزيت منها ولا ماشي؟ ده اللي نازل منها بس. كده هنبدا نطلع الحل اهو. هات واحده هنا كده. طبعا ده على زنبتين بس. هات هنا، هات واحده هنا كده على زنبتين اهو. كده الحله طلعناها. وادي الفلتر اهو جوه الفتيس اهو. كده الفلتر جوه. هنبدا نحل الفلتر. طبعا فضينا الزيت اهو. هات بقى حل الفلتر. انا كده 5 يلا. هنجيب فلتر اصلي ونجيب لها غير زيت اصليه. بس بعد ما طبعا ما نركب الفلتر الاصلي وننضف الفتيس. طبعا العربيات ديت بعد ال80 يا جماعه المفروض تغير تغير الفلتر بتاعها. لا بيصحوا عليها وبيسيبوها. تيجي العربيه بقى بتصم في الغيار، تبدا ايه، تنتش في الغيارات والسحب بتاعها يقل، لان ترمبه الزيت تبقى مش قادره تشفط من الفلتر. ادي الفلتر اهو، هنوريه لكم طبعا. هات يا محمد هنا، فضي من المدي بس، اقلب اللمه التانيه. طبعا الفلتر اهو، حط شويه زيت فيها يا محمد كده. حط فيه، فضي زيت من اليمه ده اهو. المفروض ان انا افضي زيت من اليمه دي، الزيت ينزل من اليمه التانيه. لا ده ما بينزلش اهو. الفلتر اتملى اهو، الفلتر اتملى فوق اهو. املى يا محمد من فوق. ادي الفلتر كده اتملى اهو، ما بينزلش من اليمه التانيه. اقلب بقى الفلتر يا محمد ونزل منه. ادي الفلتر اهو، بينزل الزيت جري اهو. كده الفلتر مكتوم ما بينزلش زيت. يلا يا محمد بقى فضي الفتيس، يلا اغسل. هنغسل ونوريكم بقى الفلتر واحنا بنخش بيه. ادي الفلتر مكتوم اهو. الفلتر عامل زي من جوه مكتوم كتمه سودا. يلا يا ايمن نفتح الفلتر ده. جبنا فلتر اوريجينال اهو. هات يلا يا محمد، جهز مسمارينك. يلا يا محمد جاهزين. ادي الفلتر الاصلي اهو. وريهم علامه الكيا والهونداي من ورا. ادي العلامه بتاعت الكيا والهونداي الاصل بتاعها. ده كذلك اهو عليه علامه الهونداي والكيا، ده الاصل زيه. هنخش كده بالفلتر اهو. طبعا احنا صفينا الفتيس خالص. كده هنربط الفلتر ونخش بالحله. اللي بيبوظ الفتاس دي يا جماعه، الفلتر لما بيمشي عليه 80,000 بغير مره، والتانيه والتالته بيسيبها، فالفلتر طبعا بيبقى مكتوم. يجي يدور العربيه يسمع خشانه والعربيه تغيب في الغيار. دي اكبر مشكله في العربيات الهونداي دي. اهم حاجه تغير الفلتر ده على ال80.
ما تسيبش الفلتر تقول العربيه امشي عليها 100 و120 و200، غلط. بس استنونا بقى نخش في الحله. كده احنا عصنا سيليكون اهوت، هنخش بقى كده بالوش اهو بالحله. لا تسمع ايمن انت هناك لو تسيبه انت ده. كده الرصيف بقى اهو مكانه. هنبدا بقى نقفل الفتيس ونحط له زيت. طبعا الفتيس ده لما يكون فاضي بياخد 7 كيلو زيت. ان شاء الله هنحط الزيت اهو. طبعا هنحط 6 كيلو ونجرب، ندخلها على الجهاز ونقيس الزيت. كده حطينا ايه اول واحده اهو. كده اول واحده، وادي التانية اهي، وادي التانية اهي. كده 2. التانية بنفضي فيها، ده اول علبة هتترمي اهي. وادي التانية، ادي التالتة، العلبة التالتة الاخرى اهي بتنزل. رمينا واحدة اهي. كده الرابعة نازلة اهي. كده الخامسة هنخش بيها اهي. كده الخامسة. ادي الستة. اربط بقى كده خليها. كده 6 علب اهو. استنونا بقى نخش بالفتيس. كده 6 هما الاتنين، ادي 4، ادي 5. فين يا عم لم العيد لسه. مش مهم يا محمد، اوعى يا محمد يلا. خش اهو بالقربة. طبعا فضينا الزيت منها وهندور وندخلها على الجهاز ونقيس الزيت بتاعها. استنونا بقى لما نخش بالفتيس في العربية. بخش هو محمد بالفتيس اهو. ادي الفتيس تحت العربية، نزل تحت العربية اهو بعد الصيانة بتاعته. ادي الفتيس اهو. استنونا بقى لما نطلع نجرب العربية كده ايه بعد ما نقفل الفتيس. ادي الفتيس اهو بيركب كده في العربية. ادي الفتيس اهو لسه بيركب اهو بيطلع. طالعين من المطب اهوت. العربية الهونداي دي طبعا كنا حالين الفتيس بتاعها. كده العربية بترص الغيارات مظبوطة اهي بسم الله ما شاء الله. بص العربية 80 رص الغيارات ولا كلمة. كانت الأول العربية ما بتنقلش، كانت بتصن في الغيار. الفلتر كان مكتوم طبعا، وريناكم الفلتر. العربية دوست بنزين 120، الله أكبر عليها يعني. العربية بتروح. ادي العربية اهي. طبعا الطريق مش مساعدنا برضو. دي دوسان 120 بيجيبهم في دوسة. طبعا العربية بنهدي مع المطب، تطلع بتغير بانتظام اهوت. طبعا طلعنا من على المطب. هنوريكم كده العربية في النقل. كده العربية اهي. هنا قلت تاني تالت. العربية في النقل منظمة دلوقتي اهو. الأول ما كانتش بتنقل وكانت بتصن في الغيار. بالنسبة للزيت كانت العربية بتغيب على الزيت جامد. يعني الفلتر ده غيروه كذا مرة والفلتر ده غاب عليه جامد. ادي كده العربية بسم الله ما شاء الله الصح. ال 120 بتجيبهم في دوسة. هنلف ونرجع بقى المركز الدولي تاني.
كده احنا بنلف تاني نرجع على المركز الدولي. كنا رايحين يم ابو حماد، راجعين على الزقازيق تاني. كده راجعين على الزقازيق تاني اهو. كده العربية بترص الغيارات ولا كلمة، بسم الله ما شاء الله. هنصح العملاء يا جماعة، زيت الفتيس العربيات الهوندايات دي كلها، عامة كل العربيات مش العربيات دي، عديت ال 80 خلاص تحل الفتيس وتغير الفلتر الداخلي، ولو الفلتر خارجي تغيره، ما تسيبوش. كل سنة وانتم طيبين يا جماعة، ورمضان كريم. مش تنسوا يا جماعة الاشتراك والإعجاب.